السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعيدة بلقائي بكم مجددا في هذا الفيديو. سوف ننجز الفرض الثاني من الدورة الثانية للمستوى الثالث. لنبدأ على بركة الله. السؤال الأول: احسب ما يلي. لدينا هنا عمليات على الأعداد الكسرية، عندي جمع طرح ثم جمع. في المستوى الثالث يجب أن يكون عندي نفس المقام، يعني مقام موحد. في المستوى الثالث يجب أن يكون عندي نفس المقام، نسميه المقام الموحد. عندي 4 دائما المقام هو 4. ثم أجمع البسوط، 5 زائد 3 8. ممكن أن أختزل هذا الكسر 8 على 4، يعني أقسم هنا على 4 وأقسم هنا على 4، أو أفكك بهذه الطريقة. 8 هي 4 في 2، و4 هي 4 في 1. اختزل ب4 و4، يبقى لي الكسر و2 على 1 يعني 2، يعني هذا الكسر يساوي 2. نمر للعملية الثانية. نفس المقام 2، 10 ناقص 5 5، إذن 5 على 2 كسر مختزل. نفس المقام هنا هو 7، 6 زائد 5 11. نمر للسؤال الثاني. La question 2. J'utilise inférieur ou supérieur et je compare les nombres suivants. يعني هنا سوف أقارن. La première fraction 2 sur 5, c'est 2 parties de 5 parties. 2 sur 5 et 4 sur 5. 2 sur 5 est inférieur à 4 sur 5. يعني أحافظ على نفس المقام وأقارن البسوط. بنفس الطريقة هنا 7 sur 8 est supérieur à 3 sur 8. Et vraiment j'ai ici 7 supérieur à 3. السؤال الثالث: يمثل المخطط معطيات لعدد صناديق السكر التي يبيعها تاجر طيلة أيام الأسبوع. هنا عندي أيام الأسبوع: الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة، السبت. هم لم يكتبوا الأحد، هذا اختيارهم. وهنا عندي كل تربيعة هي 3، يعني 3 صناديق. تربيعتين 6، 3 تربيعات 9، وهكذا. إذا في كل مرة عندي تربيعة فأنا أضيف 3 يعني 3 صناديق. ما هو اليوم الذي باع فيه التاجر أقل عدد من الصناديق؟ الجواب يجب أن يكون اليوم، يعني أحد أيام الأسبوع. إذا نبحث عن أقل عدد من الصناديق. ما هو اليوم الموافق له؟ أقل عدد من الصناديق هو العمود الأقصر. العمود الأقصر، إذا لنسهل علينا نستعمل مسطرة. الأقصر هو الأزرق هنا، حيث باع 3 صناديق. إذا العمود الأقصر يوافق يوم الأربعاء. ما هو مجموع الصناديق التي باعها يومي الأربعاء والسبت؟ إذا نذهب للأربعاء والسبت، هنا الأربعاء وهنا السبت، وأخذ عدد الصناديق الموافق لكل يوم وأجمعه. إذا يوم الأربعاء باع 3 صناديق، ويوم السبت باع 6 صناديق. سوف أجمع، إذا باع 9 صناديق. الجواب سوف يكون بعدد الصناديق. ما هو عدد الصناديق التي باعها التاجر يوم الجمعة؟ نبحث عن يوم الجمعة. إنه هنا أصعد، هو أعلى عمود. إذا العدد الموافق هو 18. إذا 18 صندوق. السؤال الرابع: ارسم مماثل الشكل التالي بالنسبة للخط السميك. الخط السميك هو محور التماثل. إذا هذا الشكل الذي على شكل L لا يجب أن نرسم L مثله في الجهة الأخرى. لو رسمنا L مثله لكانت إزاحة، ونحن ليست لدينا إزاحة، لدينا تماثل محوري. إذا سوف أجد هذا الشكل مقلوبا في الجهة الأخرى، يعني L هكذا. إذا سوف أحدد النقط التي أرسم مماثلاتها. مثلا السطر الأول هنا
عندي هذا الخط، إذا أبدأ من المحور من هنا. إذا أقول عندي هنا الصفر، 1 2 3 4. في الجهة الأخرى الصفر، 1 2 3 4. إذا هذه النقطة. هنا 5، إذا بين 4 و5 سأصل بخط. في كل مرة رسمت نقطة أو نقطتين صلوا بخط كي يتضح الشكل. إذا هذه القطعة الموجودة هنا. سوف أحدد هنا 0 1 2 3 4، 0 1 2 3 4. إذا هنا سأرسم مثيلة هذه القطعة. إذا سأضع المسطرة هكذا، سأرسم هذه النقطة أو بالأحرى مثيلتها أفقيا. 0 1 2 3 4 5، 0 1 2 3 4 5. إذن سأرسم الخط العمودي هكذا. عندي هنا على بعد تربيعتين سأضع هذه القطعة هنا على بعد تربيعتين. كذلك هنا على بعد تربيعتين سأضع هذه النقطة وأصل بخط كي أرسم هذا الخط الذي هو قاعدة الشكل. ثم هذه القطعة الصغيرة التي هي تربيعة عمودية مثيلتها هنا. وبهذا نكون قد رسمنا مماثلة هذا الشكل. أرسم مثلث قائم الزاوية باستعمال الأدوات الهندسية. إذا لم يحددوا لي القياسات، فقط مثلث قائم الزاوية. الأداة الهندسية الأساسية في هذا النوع من المثلثات هي المزوات. أرسموه أفقيا، عموديا، مائلا، كيفما أردتم فهو صحيح، يبقى دائما مثلث قائم الزاوية. إذا سأرسم هكذا، سأضغط على المزوات وأرسم الضلع الأول للزاوية والضلع الثاني. الآن رسمنا زاوية قائمة. بعد ذلك سأصل بخط هاتين النقطتين كي يصبح عندي مثلث. إذا لحد الساعة أنا عندي فقط زاوية قائمة، أو رسمت فقط ضلعين لمثلث. سأرسم الضلع الثالث يقابل الزاوية القائمة. هذا هو المثلث القائم الزاوية. وهكذا أعزائي نكون قد أنهينا إنجاز هذا اقتراح الفرض الثاني من الدورة الثانية للمستوى الثالث. أشكركم جزيل الشكر على متابعتكم وتشجيعكم المستمر. أتمنى لكم التوفيق. أترككم في رعاية الله، وإلى اللقاء.